تكونوا على خير وبخير يا ربي، ونتلقاو هاد الفيديو إن شاء الله بخير وعلى خير، وما يكون ما خصكم حتى شي خير كما نقولوا إن شاء الله بحول الله. نهار جديد وفيديو جديد بطبيعة الحال، حيت علاش عرفت راسي طوّلت الغيبة، ولكن ظروف أحكام ما عندنا ما نديرو. جبت لكم واحد الوصفة اللي هي وصفة رائعة، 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 وأكيد، أكيد، أكيد كلشي كيعرفها، القليل القليل اللي ما كيعرفش هاد الوصفة هادي، في الخصوص في هاد الأيامات البرد وأيامات المرض وأيامات هاد الوباء اللي هو تا هو كمّل علينا، والحمد لله والشكر لله على كل حال. ولكن البنات الوصفة رائعة والله العظيم، صدقوني. هي شناهي البنات، خاصكم تداوموا عليها، ماشي ديروها شهر، 15 يوم، 20 يوم تقولوا ما درت لي حتى شي حاجة، لأ. أنا نقول لكم الصراحة البرد كامل من فصل الشتا يدخل فصل الربيع عاد بداو تنقصوا شوية بشوية حتى الصيف، في الصيف كاع تحبسوا. واللي يقدر حتى في الصيف يديرها راه غزالة والله، لإن كتكسب المناعة البنات، المناعة، حيت حنا دابا محتاجين المناعة بزاف والله العظيم. دابا تسمعوا صوتي مبحبح، ما نقول لكمش بصح الحمد لله على كل حال. المهم دابا غندخلوا في الوصفة، حيت مشى الفيديو. شديتها، راكم شفتوا الصورة واضحة وباينة الفيديو. شديت كيلو يا البنات، كيلو ديال الكرموس يابسة، وشديت نص كيلو د الثومة الحمرا، هذه الحمرا مزيانة، وقشرتها كما شفتوا وبخرتها. تبخرت يا البنات، هانتوما شفتوا ما تخلوهاش تبخر بزاف. أنا نأكد على هاد النقطة، ما تتبخرش يا البنات بزاف. خلوها تبخر يلاه 5 دقايق فقط، غير يدخل فيها هذاك السخونية هذا الربو فقط. ما خصناش حنا الطيب، لا طابت بزاف راه كيتحيد من هذيك الفوائد ديالو، وهذيك الفوائد هما اللي محتاجين حنا. قلت لكم غير 5 دقايق فقط صافي. وشديتها يا البنات، خليتها حتى بردات، وشديتها وكبيتها في الإناء، أكيد راه بردات. وشديت هذا زدت عليها 2 معالق كبار ديال حب الرشاد، البنات راه عارفوه سخون ومخير في هاد الأيامات البرد. و2 معالق، و2 معالق ديال مانتا، و2 معالق فليو. وزدت معاه حتى 2 معالق ديال الزعتر، ها هو كنت نسيتو، ولكن في الأخير غنبينو ليكم. هادو البنات هاد العشب اللي ذكرتهم معاكم راه مخيرين في هاد البرد، وراكم عارفين، راه بلا ما نقول لكم حب الرشاد، مانتا، الزعتر، فليو، مخيرين سخونين في هاد الأيامات، حنا محتاجين ليهم كيسخنوا بالذات. إيوا صافي خلّطت كلشي البنات، بقيت أنا دابا كنعجن غير بيديا، تعجنت ليا مزيان، وزدت عليها واحد الكاس كبير كما شفتوا ديال الزيت. أنا نوريكم كيفاش كيبقى داك الزيت، ضروري نكتروا لها البنات الزيت. شفتوا بنفس القياس تاع داك الكاس البنات غنزيدوا معاه من كون نطحنوه إن شاء الله. ها هو الزعتر البنات اللي قلت لكم كنت نسيتو، ودابا عاد عاد تفكرت وزدتو. نتوما ديروه مع العشوب الآخرين. صافي البنات زدت عليه داك الزعتر، وعجنته بيديا مزيان، ودابا غادي نغطيه بالسلوفان ونخليه بحال يختمر البنات تا الصباح ان شاء الله. ونرجعوا مع بياتنا ونكملوا الوصفه ديالنا ان شاء الله بحول الله. كما قلت لكم البنات، حنا محتاجين في هذه الوصفات هدم، حيت الله يعفو علينا والله يشوف محلنا ويشافينا ويعافينا. حيت هاد المرض راه صافي سكن معانا، ما بغاش يحيد ماشي أنا ولا وحدة راه تقريبا بعداك اللي هضرتي معاه يقول لك نفس المرض ونفس ما كيصحاحش، وهادي وهادي وهادي. صافي البنات دابا الصباح شديته ودرته في هاد الهشوار. نطحنو مزيان البنات، حاولوا طحنوه مزيان حتى تولي لنا عجينة. نتوما تشوفوا كيفاش غتولي لي عجينة. هنا ملي تطحن مزيان كنزيد هداك الكاس كما قلت لكم ملي درتو معاه عجنتها بيديا، نفس القياس د الكسكس كبير، يعني غندير في هاد الوصفة كاملة 2 كيسان كبار د الزيت البلدية. هنا البنات ما كبيتش الزيت في دفعة واحدة، كبيت شوية وطحنت، عاود نحيد هاد الدفعة هادي، عاود دفعة أخرى تنسالي الكرموس وهذا والزيت. وهنا ملي طحنتو كنكبو في هاد الإناء إن شاء الله، ونبقى هكا حتى نسالي كما قلت لكم الخليط ديالي د الشريحة وهذا والثومة والأعشاب والزيت البلدية.
هنايا البنات شتوني في الأول غير لاخر تاعي عجنتها بيديا باش غير هاداك الأعشاب يدخلوا ويطلقوا في بعضياتهم مع الزيت البلدية والتومة والكرموس، وكما قلت لكم غطيتوه وخليته فحال كيختمر باش منو كيدخل فيه هاداك الأعشاب منو كيسهل علينا في الصباح نطحنوه هكا. صدقوني البنات هذا شغل مخيرة والله كرموس وطحناه تا راه غنوريكم الصورة في الأخير كيفاش ولا عجينة والله العظيم لي عجينة. هادشي اللي كاين البنات غنبقى هكا حتى نسالي هاد قلت لكم العجين هاد الشريحة، وهي هذه البنات مي طحنت ليا كاملة ديك الكمية كاملة. شوفوا يا البنات راه مطحونة أكدت نبينها لكم مزيان ولات عجينة يعني عجينة الكرموس وصافي. وشديت يا البنات هاد القراعي الدجاج ضروري البنات مؤكد القراعي يكونوا دجاج نقيين معقمين ماشي البلاستيك البنات راكم عارفين الضرر ديال البلاستيك بلا ما نقول لكم. صافي قلت لكم عندي معقمين ناشفين مزيان غادي نكفي هذاك العجين يعني ولا عجينة الشريحة، وغادي نبقى نحاول نتك عليه بالمعلقة كما شفتوا باش ما يبقاش الفراغ في الجوانب ويدخل ليه الهواء. هادشي اللي كاين البنات. وهنايا هي وجدات لينا كان صراحة البنات كنضربوا معلقة على الريق من نوضو من النعاس مبقاوش ربع ساعة نفطروا، وعاود معلقة في الليل من نبغيو نعسو ما نقول لكمش عيا داوموا عليها وغتشوفوا الفرق كبير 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 البنات. حيت حنا هاد في هاد الايامات راه ما كنصحاحوش من هاد الرواح ومن هاد البرد وهاد السخانة وهذا. حيت اللي هدرت معاه اللي يقول لك نفس المرض نفس هذا الله يشوف حالنا ويهز علينا هذا الوباء وصافي والله العظيم هادشي والله كيخلعنا ما نصحاحوش. صراحه كنا نعرفوا كيجينا الرواح ولا كيضربنا البرد جوج مرات كاع لا كنت انا جوج مرات او ثلاثه مرات كاع لا طولنا لا كنا المناعه ديالنا ما عندناش كاع ناقصه بزاف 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 في الايامات البرد. دابا ما كنصحاحوش يلا لا كترتي وطولتي وصحيحه سيمانه تلقى راسك نفس المرض عوّد إلا جا نضاصف كيدوز على الدار كاملة. وما علينا حنايا غير هادشي الوصفات الطبيعية والله يشوف محلنا ويحن علينا ونتمنى يعجبكم هاد الفيديو وما تبخلوش عليا الله يجازيكم بخير.